السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وين طالعين؟ اليوم تحدي إلى قمة الجبل. يلا نشوف اليوم تحدي مين يفوز. أنا أفوز الأول. أنا تعبوا وين الجبل؟ جبل هذاك. لحظة شوية بنروح قمة هذاك الجبل. شفتوا هذاك اللي مثل السمبوسة؟ بنروح هناك، بنطلع هناك وعادي حتى نقفز من فوق. زين؟ لا. السلام عليكم. وين انتم حاليا؟ جبل سعال. بتطلعوا هناك فوق. شوفوا ذاك الصوب فوق، بتمر مرة لين فوق. زين يلا مستعدين؟ ما يبي يوصل الليل ربع هناك ويرجعن. بيتعبن ما يكملين بعضهن. مستعجلين مرة مستعجلين؟ وراكم مشوار بعده انتظروا. هلا راحوا عني. الحين بادين. ايوه معاي. من هذه؟ تعبنا. مسرة تعبانة؟ وكلهم هناك راحوا عاد صبحونا. راحوا شوف كيف هناك فيه هناك. شوف كيف رايحين. خلا معي. خلا نمشي. تعبانات. تعبتن؟ بعدين نحن تو بادين. ايوه نحن تو بنكمل بس. لا كملين الدرج هناك بعد نص الدرج. كيف تعبانات؟ تعبتن بعدنا تو بادين. زين ارتاحن 5 دقائق. تمام؟ يلا بعدكم ما وصلت النص. خلاك يا الدرج. شوف هناك الدرج. شوفي هذيك ايوه البيضة. تعالي. اللي يوصل القمة حاله جايزة. يلا حركن. ويش هلا مو قاعدة جايزة بعدين. حتى ركبتها. تعبانات؟ قلت تعبان. ماشي تعب عادي. عاد بعدين حلقنا يا بس واكل. هي حلق هي بس. هذه نورة. هي نور. هيا خلا بعدين. بعد حد ورانا. باين بعدنا حد ورانا هنا. شوف رجال. كيف استراحة. شربوا مي. هي شربا انتظروا شوية. تعال استريحن هنا. زين قصي هنا شرب ماي. قصي هنا. تعالي هنا ظله. تعالي. اي مسرة. ايوه تعال شربي ماي. شربي ما تشربين واجد. شوي ها. هل بعدين اوكي بس خلاص نستريح هنا. جلس هنا. زين نحن نطلع فوق ونرجع. كيف تعبتي العنود؟ بس ما مشكلة تطلعي للدرج. شوف كم باقي. الحين نبدأ الدرج. كم درجة؟ 626 درجة. بتصعدي 620. شفتي؟ يلا تعالي من هنا. الحين وصلنا 600 درجة. شفتي هذه 600. خلا تعالي على جانب. تعبتي؟ باقي شوية. خلا باقي شوية بس. مسافة هي. شوفها لحد فوق. اتصلوا هنا. وصلت القمة. خلا يجين. نحن رايحين عنك. قس انت استريحن. لا خلاص عادي. نصرة. بس تلعب لعبة النط. اي نصرة ومريومة ما شاء الله عليهن. عندنا الأولى. كيف الأولى؟ بتشربي ماي؟ تعالي. بس ماي حتى. عاد خلص ماي. خلص مايكم شربوه. خلاص ارتاحونا. كل شيء تعب. شوف منظر حلو هنا. لكن اطلع فوق هناك تروحي. ايوه نصرة ومروية. خلاص نصرة ومريم خلاص وصلن.
نهاية الدرج، خلاص واصلين النهاية. خلاص استريحوا هنا. خلاص شلوها الجايزة عنش. شلوها خلاص مريم ونصرة. خلاص مع بعض نحن ثلاثة. شوف كيف المنظر، شوف كيف المنظر هنا، والله شوف مناظر، نحن ماسكين مناظر حلوة. كيف تكملن؟ لا ايوه خلينا نكمل اللي فوق هناك. بابا طبعا باقي مسافة يمكن 200 متر لحد القمة. بنصعد هناك. زين. خلا وين كان؟ تعال تعال حركن حركن. في شوي على الحصى. السلام عليكم. خلاص وصلت القمة. شفته؟ وصلت القمة. هذا نوح، شوف موجود قبلكم واصل من ساعة. اسبوع اجازة حالك؟ حالهن؟ هلا. الأولى نصرة، الثانية مريم، الثالثة هبة. الرابعة مودة. وبشرب ماي. خلصتوا معكم؟ خلاص خلصت الماء. تشوف انت القمة، شوف كيف، شوف هناك ها. شوفي تحت. شوف هذيك منطقة اسمها سعال البلاد. شفتيها؟ قحمي؟ لا. قحمي. قحمي. طلع رجع. لا. مو قحمتي تعوري عمرك. خلا نروح مع بعض، خلا نرجع الحين. خلاص ما يعاد هناك تحت. خلا نزول أسرع. من واصل متأخر؟ روح أنت مع نوح. عنود تعالي. هذه الخامسة، هذه واصلة. الأول نصرة، ثاني مريم، ثالثة هبة، الرابعة مودة، العنود خامسة. أنتي تو الحين واصلة، عاد هم بيرجعوا. تعالي. أنتي الحين تعرفي أي مكان؟ ما تعرفي؟ جاية هنا متعنية وتعبانة، واصلة القمة. هذه قمة جبل سعال، خونيه اسمه جبل خونيه. هذا كلهم واقدين هنا يسوي رياضة. ليش؟ يسوي رياضة هنا يجي. خلاص الحين راجعين. وهذه مريومة صغيرة، هذه شطورة ما شاء الله عليها، طالعة مثل أبوها، صح؟ خلاص نحن عاد الحين بننزل نزول. تنتين جوائز يعني؟ ايوه اللي واصلين قمة بس؟ ايوه. لكن ما نفس الجائزة. يعني مختلف، الأول غير، الثاني غير، الثالث غير، الرابع غير، 2.0 kilometers in 1 hour 10 minutes 50 seconds dot. Average pace 35 minutes 18 seconds per kilometer. يلا خلاص الحين هذا بداية الدرج، ونمشي على الدرج. زين. بننزل. خلي انت الجائزة بعدين، مستعجل على الجائزة. يلا روحي. هاي. مرة ثانية. الحين وصلتن. عاد تأخرت ظلام، شوف كيف. ايوه عاد من الساعة 4. الساعة 4 الحين، الساعة كم توصل؟ الساعة 6 الحين. ساعتين سويتن. ايوه بعد ما وصلنا. يلا. السلام عليكم. عدنا من جديد. الحين وصلنا البيت، ناخذ قسط من الراحة. هذول مشاركين معانا في التحدي، لأن هناك ما قدرنا نصور، ظلم علينا الوقت، فكان التصوير ما واضح. فالحين بنسأل
العنود كيف كانت تجربتك؟ حلوة. حلوة؟ تشاركي مرة ثانية؟ ايوه. وانتي كيف كانت؟ واجد حلوة ما بشارك. تشاركي ليش؟ وانتي كيف كان مشاركتك؟ حلوة زين تروحي مرة ثانية؟ لكن ما كملت انتي؟ لا ما انا بكمل لكن ما اريد اروح وحدي. ما تروحي نروح معش انا. نصرة كيف كانت التجربة مالتي؟ حلوة؟ انت فزتي؟ جبت الاول؟ ايوه. ها ما شاء الله عليك تشبه ابوش انت. مريم هذه مريم اول مرة تشارك معانا وجابت المركز الثاني. كيف كانت زين؟ التجربة مالك؟ سهلة. تروحي مرة ثانية؟ ايوه 20 مرة. 20 مرة؟ المركز الثالث هبة. مركز هبة. كيف كانت هبة؟ واجد حلوة. ماشي صعبة ماشي تعب؟ هو في تعب يعني في تعب. يعني كسحن. تكسحن لازم ترتاحوا. والشيء 626 درجة من غير الصعود الثاني. ايوه. ومودة كيف كانت تجربتك؟ كان حماس واجد حلو وضيع مرة ثانية. انت جبتي المركز الرابع؟ ايوه جبت مركز الرابع. زين الحين هذه اليوم ما شاركتنا ماريا اليوم كانت مريضة وهي كانت جاية متأخرة فما شاركت معانا. مرة ثانية إن شاء الله بيشاركن وإن شاء الله بيفوزن في مركز أول. تمام؟ إن شاء الله. الحين بنعطي جوائز. نبدأ بالمراكز الأخيرة. أول شيء حورية حارش ريال مشاركتش عن مشاركة. مسرة ريال عن مشاركة أنت ما كملتي. هذه جاي المركز الخامس حالها كم ريالين. زين زين نور هنا هي ما موجودة خليها. طبعا الحين وإيش هذا نكرم المراكز الأولى الأربعة وهذه جوائزهم. طبعا نصر المركز الأول اختاري الأول هي الأول. المركز الأول هذا. أول الثاني الثالث والرابع. الحين فتحوهن ايش الجائزة مالكم؟ 5 ريال. 10 ريال. 10 ريال. المركز الثاني كم؟ 3 ريال. زين والحين هذه نور نفس الشيء لها جائزة وبنعطيها بعدين إن شاء الله. تمام. والحين إيش نقول؟